قالت لك اختك شافت راجلك تيمارس الجنس على بنتك. ماشي الخاطري نبغيك، ماشي الخاطري، قلبي راه متعلق بيك، ماشي الخاطري، ماشي الخاطري نبغي. كيفاش هاد القضية ديال الناموسه؟ كيفاش سموا عليك ناموسه؟ سمونا ناموسه حيت انا ذكرت الناموسه في واحد الروبورتاج ديال الصحافة وقلت لهم كاين السحر الناموسه. دابا هما اعتقدوا ان بحال دابا مثلا انا حيت ذكرت الناموسه قلت لهم انا حماتي كانت سحرت لي. انا فتحت قولي انا ولدتي. ها هما كيضحكوا عليا ولكن ماشي مشكل. لا والله العظيم. وقالوا كيفاش هذا السحر؟ قلت لهم سحر الناموسه. هما اعتقدوا ان راه حماتي زعما شدت ناموسه، قلت لها سيري يا الناموسه عند سعاد. خشبني داروني ناموسه فيها السحور خشوالي او واسرائيل مازال ما وصلتش للتقنية دير لك ناموس. اسرائيل وصلوا هذوك الحيوانات كبار كيديروهم بحال طوبة، هي كتبان لك طوبة ولكن راه كاميرا ناموسه. اسرائيل وما ادراك ما اسرائيل، مازال ما وصلتش الناموسه تسير ناموسه. اسرائيل مازال ما قدرتش تسير ناموسه. هاد الناموسه قالت لك لا شدوا في جناحها الاولاني كتبوا فيه شي حاجة وكتبوا بانت الناموسه، بقى عيبان الجناح ديالها، الجناح ديالها يبان. ماشي هكذاك. هي ملي كتهضر مع الخدام ديالها ومع النفس ديالها مع الخادم ديالها وتتقول واحد العزيمة اللي كيكون عاطيها لها الانسان اللي المرشد ديالها مثلا ولا شي حد اللي كيكون راشدها في ديك التخربيق، ملي كتقول ديك الكلمات automatiquement راه ما تيبانش الجن، هو على شكل حشرة او ناموسه او هواء كيجي automatiquement. انت اللي مسكين عيط السحر ما كيبانلوش داك الشيء، كيجي automatiquement كيدخل لك في نيفك ولا في فمك. الا لقى فمك مسدود كيخترق النيف ديالك، لقى فمك هكا كتهضر. المهم هو عنده واحد السرعة. نموت تصدع الشوافات. انا كون نصيب صحاباتي كلهم يكونوا شوافات. ما كرهتش. احمد زيد لهنا ما تعصبنيش لا نزيد لك في la dose. رائقه وتيدخلك هكا في الفم ديال كاع في حلقك وهذا كيمشي لك داك الشيء في الدم ديالك، وباش ما بغى داك الساحر كتمرض 3 شهور ولا 4 شهور ولا شهر على حسب الخدمة ديالو. اوف شنو نقول لكم.